الجربوع أو الفار الصحراوي هو حيوان صغير يعيش في الصحراء، ويعرف بقدرته على البقاء على قيد الحياة دون شرب الماء. يقوم بعملية الأيض الغذائي للدهون المخزنة في جسمه لتوليد الماء والطاقة، وهذه العملية تسمى الأيض المائي. يستخلص الجربوع الماء من النباتات اللي ياكلها مثل الأوراق والسيقان والجذور، ويحافظ على الماء في جسمه بشكل جيد. هذه التكيفات الفيزيولوجية جعلته قادراً على العيش في البيئة الصحراوية القاسية.